من الشيطان الرجيم. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. ما شاء الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من ما شاء الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. ما شاء الله. لله ما في السماوات ما شاء الله. ما شاء الله. وإن تبدوا ما في
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ما شاء الله ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا نفرق بين أحد من رسله. ما شاء الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما شاء الله. لها كسبت وعليها ما شاء الله. ربنا نسينا ما شاء الله. اللهم زد وزد. ما شاء الله ما شاء الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما شاء الله. لا يكلف الله
ربنا ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا انصرنا ما شاء الله ما شاء الله. واعف عنا اللهم زد فريد. بسم الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي ما شاء الله. والذي قدر ما شاء الله. والذي أخرج المرعى والذي أخرج بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم
والذي أخرج المرعى Masya Allah. Masya Allah. إلا الله إنه يعلم الجهر Masya Allah. صدق الله العظيم. Masya Allah.